السلام عليكم ورحمة الله. معكم محمد خليل من قناة بيكام انجينير. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الدورة ديالنا ديال لي ستركتور دي دوني، وغنشوفوا يمكن لا فيديو رقم 4 في لي ليست شيني. في هاد لا فيديو ان شاء الله غنشوفوا كومون افيشي اون ليست شيني. كنا صاوبنا دو ستركتور، وحده ديال ليست شيني وحده ديال نو، وكرينا منهم دو فونكسيون، وحده كتكري لنا ليست وحده كتكري لنا نو. ومن بعد صاوبنا واحد الفونكسيون اللي كتاجوتي لنا، هي نسميو اجوتي ان اليمون او ديبي دو لا ليست شيني. دابا قلنا في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نصاوبو واحد لا فونكسيون اللي كتسمح لنا باش نافيشيو ديك لا ليست شيني ديالنا. نبدا على بركه الله. void افيشي ديسبلاي ليست، لان انا كنخدم بالونغلي نكمل كلشي بالونغلي. دونك مازال ما عرفتش شنو تحتاج كوم بارامتر، شنو لو تيب بروتور. بيان سور تيب بروتور باينه لانها كتافيشي، ما غاديش يكون عندنا شي حاجه. دابا باش نافيشي واحد ليست شيني يكون عندي دوكا، ممكن تكون خاويه ممكن يكون فيها دي زيليمون. دونك ملي كتكون خاويه كنديرو بحال هكذا، كنديرو if هذاك ليست first تساوي ليا نول. دونك نديرو print f لا ليست a v. بما اننا كنكتبو بالونغلي نديرو the list is empty، واحد الريتور على لي else. دابا الا كانت لا ليست ما خاوياش، هنا فين غادي يكون عندي ميدان. كانت هذا على ما كنقلب سبريمي هادشي. دابا لنفرض عندي واحد لا ليست هكذا في هذه الزيليمون. عندنا داك لاطيط ديالنا اللي هو فيرست، هنا كيبوانتي لنا على ليليمون الاول. هذا كل اليمون كيبوانتي لنا على الاخر، داكشي علاش كيتسماو دي نوع عقل. قلنا ليليمون الاخر كيبوانتي لنا فيغ. دابا كيفاش نديرو باش نافيشيو هاد لي زيليمون هادو؟ بيان سور باش نافيشي واحد لي زيليمون ديال الليست او لا طابلو يعني كنديرو بوكل. حتى هنا غادي نديرو بوكل، ولكن باش نبوكلو الا بوكليت بهاد فيرست باش نافيشي بها وكل خطره يعني غتمشي ليا لا ليست اون فوا تحول ليا فيرست. هنا راه ما يمكنليش نعاود نرجع لهاد ليليمون. دونك شنو كنديرو؟ كنديكلاري واحد البوينتر بي تي ار هنايا. هاد البي تي ار هذا نقولوا ليها سيدي هاد البي تي ار غوصوا ليست فيرست، يعني كيبدا لنا تا هذا فيرست مبوينتين على هاد لا فالور، هو كيبدا لنا من هنا. لان هاد لاطيط ما عمري كنخدم بهاد لاطيط، هادي ديرها في بالك. هاد لاطيط هادي ما عمرك دور لك فراسك باش تخدم بها، الا خدمتي بها مشى لك كلشي. اهم حاجه قلنا هي هاد فيرست وهاد ميل، هادو ما تهضرش معاهم سيرتو هاد فيرست. داكشي علاش درنا واحد البوينتر. دونك هاد البوينتر شنو خصو يدير ليا؟ شنو هي الكونديسيون داغي؟ لا كونديسيون داغي هي هادي. دونك يبقى يزيد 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 حتى يوصل ليا هاد ميل. دونك غادي نقول له اسيدي طونكو هي ديك وايل بي تي ار ديفيرون نول print f افيشي ليا سيدي ديك بورسون دي اللي هي بي تي ار داتا. ما حد مازال ما وصلتيش نول افيشي ليا هنا. واش بي تي ار كيساوي ليا نول؟ لا، يعني افيشي ليا هاد لا فالور. شنو خصني نقول له من بعد؟
PTR reçoit PTR next. هذا PTR وهذا PTR next. دونك اي افيشي لي هادي وغادي ياخد PTR next. PTR next على من تيبوانتي على هادي. دونك PTR غيتحول ليا هنايا. دونك غادي افيشي ليا هادي وغادي فيريفي بعدا ماشي نيل ياك. دونك غادي افيشي ليا هادي ويجي عاوتاني PTR next اللي كيبوانتي ليا هنا. اي فيريفي واش النومبر ديالها واش هادي هاد PTR كتساوي نيل. لا كتساوي واحد لا فالور غيافيشيها ويجي ليا PTR هنا. اون فوا يجي هنا يفيريفي يلقى بان PTR ولات كتساوي ليا نيل يخرج من لا ليست. هادشي اللي غادي نديرو في الكود. دونك نديكلاري واحد PTR de type node ونعطيوه list first. بما اننا احتاجنا واحد ليست نجيو نديكلاريوه هنا بالبارامتر نسميوها list. ونجيو هنا ونديرو ديك الكونديسيون ديالنا while PTR différent de nul printf PTR مشينا عن بعد عطيناها ديتا ونجي هنا نقولو اسيدي PTR reçoit PTR next لوبا باش نانكريمونطي. نقدر نجي هنا وندير واحد printf واحد روتور على لين باش ما يخلق لياش مشكل. دابا كيمكن لي نجي ونافيشي لا ليست ديالي صافي سميتها ديسبلاي ليست. غنعطيها ديك ليست من بعد ناجوتي لها واحد ونقولها ديسبلاي ليست. في الاول خصها تافيشي لا ليست ايفيد، في الثاني خصها تافيشي لي داك الواحد متاكد. كما كتلاحظوا the list is empty في اللوكال الاولى ومن بعد افيشات ليا واحد. دابا نجيو نتاكدوا من ديك لا فونكسيون ديالنا اد هيد واش خدامه كما يجب. في الاول فاش كانت لا ليست خاويه راه اجوتات ليا في الدي بي ما كاينش مشكل. دابا بالنسبه ليا عندي واحد في ليليمون نقول لها اجوتي ليا مثلا 2. بما انها كتاجوتي ليا في الهيد يعني 2 خصها تافيشا قبل من الواحد. نقول سيدي ديسبلاي ليست عاوتاني ونشوف واش تافيشي ليا جوج قبل من الواحد ولا لا. كما كتلاحظوا ها هي تافيشات ليا الجوج قبل من الواحد. وهذا كيفكركم بلي بيل يعني تقريبا هذا هو المبدا ديال لي بيل. هاد هيد راه هي نيت نفسها لي بيل غير هي بلي ليست شين. حنا كنا خدمناهم بامبليمونطاسيون ديال طابلو ستاتيك دابا خدمناهم بلي ليست شين. كما شفتوا هكذا كنافيشي واحد الليست. هذه هي الطريقه ديالها ديجا شرحتها في سميتو يعني باش تفهموني شنو كندير. بالنسبه للفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا كيفاش ناجوتي واحد ليليمون في لافير. لذلكم الحين استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.